السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناتي كوكتيل ابتسام صلاح. كل سنة وانتم طيبين يا حبايبي، وعلى سفرة رمضان دايما متجمعين. النهاردة طبعا أنا نزلت لكم بفيديو لطريقة تصنيع الكنافة بالمكسرات البسيطة الموجودة متوفرة عندنا في أي بيت. هنجيب نص كيلو من الكنافة وننشفها كده، وبعد كده نفركها وننزل عليها بكوباية من الزبدة السايحة وكوباية إلا ربع من السكر. هنفرك كده الزبدة مع السكر مع الكنافة زي ما انتوا شايفين لحد الكنافة لما تتشبع من الزبدة تماما مع السكر. وبعدين هنبدأ بقى نكمل الصينية بتاعتنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحلى حاجة في رمضان الأجواء بتاعة رمضان والطقوس اللي احنا بنعملها في كل بيت، الزينة والفانوس وكمان طبق الكنافة. رغم ان الكنافة دلوقتي ما عادتش مرتبطة برمضان بس صينية الكنافة بتاعة رمضان غير صينية الكنافة بتاعة أي يوم عادي. فعلا ليها طعم مختلف. كل سنة وانتم طيبين، ودايما كده على سفرتنا متجمعين مع حبايبنا ونعمل لهم أجمل الأكلات وأجمل الحلويات. كده احنا حطينا الطبقة الأولى من الكنافة في صينية مدهونة من الزبدة وسويناها وخلينا السطح بتاعها متساوي، وهننزل بالزبيب وهننزل كمان بالسوداني المطحون نص طحنة كده علشان خاطر يعني ايه يبقى باين معانا كده في الكنافة. علشان الكنافة دي والصينية دي بالذات بتفكرني بالصينية بتاعت كنافة زمان، اما كنا بنعملها كده ونسويها على البوتاجاز ونقلبها ونسويها تاني بالطبقة التانية، ما كناش دايما نحطها في الفرن. وكنا ساعات نعملها في البابور، يعني لو في حد ما عندوش بوتاجاز كان بيستعملها او يعني بيصنعها عن طريق البابور، يسويها على البابور نص وبعدين يقلبها ويعمل النص التاني او الوش التاني على البابور في نفس في الصينية تانية اللي هو كان قلبها فيها. طبعا دي كانت طقوس زمان بس كان ليها طعم وريحة جميلة جدا. طبعا الدنيا اختلفت دلوقتي، ودلوقتي بقت الأفران ده الكهربية والميكروويفات والفرن بالمروحة والفرن الغاز. الدنيا اختلفت خالص، لكن الطبع القديم عمره ما هيروح مننا. دي بصمة جامدة جدا واحنا شفناها وعلمت جوانا. بعد لما خلصنا طبقات المكسرات هننزل بالطبقة التانية بتاعة الكنافة وهنساوي السطح كده علشان يبقى شكله جميل. وبعد كده هنحط الكنافة في الفرن علشان تاخد اللون بتاعها الجميل. هنكون في الوقت ده عملنا الشربات بتاع الكنافة، وهو عبارة عن كوبايتين 2 من السكر وكوباية ونص من المية. هنغليهم على النار لحد لما هيتعقد وننزل عليه بنص ليمونة. وبعد لما يتعقد كويس جدا هننزل عليه بالفانيليا ونقفل عليه. وأول الكنافة لما تطلع هيكون الشربات برد، هنبدأ ان احنا ننزل الشربات على الكنافة بتاعتنا. وفي الحالة دي الشربات بتاع الكنافة هيكون تقيل وبارد تمام زي ما انتوا شايفين حالا. تحفة اللون بتاع الكنافة تحفة. طبعا الزبيب انفجر جوه صينية الكنافة فطلع بقى بالشكل الرائع ده. بصراحة هو شكله عجبني جدا، ما فيهوش اي اصطناعات ولا اي حاجة، طبيعته فعلا يعني جميلة جدا. بالهنا والشفا اللي هياكل. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لو عجبكم الفيديو بتاعي يا حبايبي ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب وكومنت علشان يوصل لكم كل جديد هقدمه لكم في قناتي قناة كوكتيل ابتسام صلاح. شفتوا الصينية جميلة ازاي؟ شفتوا كمان بعد لما اتقطعت بقت عاملة ازاي؟ تحفة تستاهل بقكم. اعملوها وجربوها وقولوا لي رأيكم عليها وفيها ايه، وايه اللي عجبكم وايه اللي ما عجبكمش في كومنت. ما شاء الله جميلة، تستاهل بوسة وتستاهل صورة وتستاهل بقكم. ويا ريت شير للفيديو
ولايك وكومنت جميل منكم يا ناس يا جميلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.